راه ماشي اي نوع ديال الاسهال عند الغنم بحال بحال، كل واحد وعنده السبب ديالو. الاسهال عند الغنم عنده 4 ديال الانواع معروفين. اول نوع هو الاسهال الغذائي، كيوقع ملي تبدل العلف فجأة ولا تكثر الخضرة. العلاج هنا بسيط، توقف الخضرة وتعطي التبن يابس بحال التبن ديال القمح ولا الشعير، والما دير فيه شوية ديال الملحة باش تعوض الجفاف. وكاين النوع الثاني وهو الاسهال البكتيري، السبب ديالو هو الميكروبات، وغالبا كيكون مع خمول ونقص في الشهية. هنا خاص مطهر معوي ضروري ومضاد حيوي من الصيدلية البيطرية. وكاين نوع ثالث وهو الاسهال الطفيلي، السبب ديالو هو الديدان، وكيبان بزاف عند الخرفان الصغار، والعلاج ديالو هو تعطيه الدواء ديال طرد الديدان ومن طبيعة الحال من الصيدلية البيطري، وداك الشيء على حسب الوزن ديال الخروف. رابعا واخيرا هو الاسهال الفيروسي، هنا العلاج ماشي غير الدواء، خاص تقوية مناعية ومحلول لتعويض السوائل باش الحيوان ما ينشفش. المهم هو تعرف السبب قبل ما تعالج، حيت الدواء الغلط كيضيع عليك الوقت والفلوس. وفي الفيديو الجاي غادي نهضروا على كيفاش تفرق ما بين هاد الانواع بسرعة وغير من العلامات. تابع الصفحة باش ما يفوتك والو.